والدنيا دار فانية، كل ما عليها يفنى ويبيد، والآخرة دار باقية، كل ما فيها يبقى ويزيد. والدنيا دار دانية لا قدر لها ولا قيمة، والآخرة دار عظيمة فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، عذابا ونعيما. وللدنيا بنون وللآخرة كذلك بنون، فأما أبناء الدنيا فهم إلى ذل وشقاء، وأما أبناء الآخرة فهم إلى عز ورخاء. وإن الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، وإليها يركن من لا عقل له، ولها يجمع من لا علم له. وأما الآخرة فهي دار الحكماء، وهي دار العقلاء. الله رب العالمين جعل أهل الدنيا في الآخرة أذلة، فقال صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأنعم أهل الأرض من أهل النار، فيصبغ صبغة في النار، ثم يقال له: هل رأيت نعيما؟ هل رأيت متاعا؟ فيقول: والله ما رأيت نعيما قط ولا متاعا قط. ويؤتى بأبأس أهل الدنيا من أهل الجنة، فيغمس غمسة في الجنة، ثم يقال له: هل رأيت بؤسا؟ هل رأيت شقاء؟ فيقول: والله ما رأيت بؤسا قط ولا شقاء قط. من باع دنياه بآخرته ربح دنياه وآخرته، ومن باع آخرته بدنياه خسر دنياه وآخرته. وقد بين الله لنا في كتابه أحوال أقوام باعوا دنياهم بأخراهم، وأقواما باعوا أخراهم بدنياهم. فهذا يوسف عليه السلام عرضت عليه الدنيا في مقابل أن يبيع آخرته، فباع دنياه بآخرته، فعاد أمره إلى العز والتمكين. وهذا برصيص كان عابدا وكان مكرما وكان يتوافد على الملوك، ولكن عرضت عليه الدنيا فباع آخرته بدنياه، فكان أمره إلى الذل والهوان. وهذا نبيكم صلى الله عليه وسلم قال له كفار مكة: لو أردت ملكا ملكناك، ولو أردت مالا جمعنا لك من الأموال، حتى صرت أكثرنا مالا، وإن كان ما بك الباءة نظرنا فأتينا لك بأجمل نساء العرب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله لو وضعوا الشمس في يمين والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته حتى يظهره الله أو أهلك دونه. فماذا آل أمره؟ حكمه الله رب العالمين في رقاب صنادير قريش، صار ملكه أعظم ملك في التاريخ كله. فيا عباد الله، في مواسم الطاعات ينبغي عليكم أن تبتعدوا عن دنياكم قليلا، وأن تقبلوا على آخرتكم كثيرا. ففي مواسم الطاعات تبذل الرحمات وتبذل المغفرات، ويرفع الله العبد في هذه المواسم
في الجنة درجات. في العشر الأواخر زمان التخلية من أجل أن تكون في الآخرة صاحب حظ ونصيب. في هذه العشر ينبغي علينا أن نخلي أنفسنا أن نخرج من دنيانا، فمن لم يستطع أن يخرج منها ليله ونهاره فليخرج منها ليله، وليكن قائما في ليالي العشر من أول الليل إلى آخره لعله يصيب ليلة القدر، أن يكون قائما مع القائمين. عباد الله، فرغوا أنفسكم من أنفسكم وفرغوا دنياكم لأخراكم من أجل أن تنالوا هذا الفضل الجزيل. ووالله لو أقبلت أمة محمد صلى الله عليه وسلم على الله في هذه العشر لجعل الله ذلها عزا، ولجعل الله فقرها غنى، ولجعل الله ضعفها قوة. فاللهم فرغنا في العشر الأخيرة من رمضان واجعلنا فيها ممن يصيب ليلة القدر، واجعلنا فيها من عتقائك من النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.